انا كما قلت لكم، انا هكا ماشي شغلكم، شغلي هذاك. واحد غيحضيك، تيحضي المحيط ديالك، حضي المحيط ديالك وعاد اجي شوف واحد اخر. الا جيتي تشوف المحيط ديالك، تشوف داركم وتشوف المحيط ديالك، غتلقى العجب المعجب، غتلقى المناكير، ماشي مناكير في المظهر، تلقى افعال ديال الشياطين، تلقى فيهم افعال ديال الشياطين. فلهذا ما كتقدش عليهم وكتطلع اللايفات وكتبان راجل على بنات الناس. المهم علينا، انا غادي نمشي بحالي من هنايا. طلعوا ليا عند كابي، طلعوا ليا الدم باش نقود بحالي. يا ما كاينش نهار نبقى نهضر معاكم شي مواضيع زوينة ولا شي قلوه زوينة ولا شي شخريه زوينة، والو. اما كاينه القلوه والخا والزبل. نمشي بحالي ولا كاع نمشي نقود. الدين كيحشم عندي وخايب. لا زوينة عليك، مفارميه عليك، طويلة عليك، فنه عليك، غزاله عليك. في الواقع عرفتي كي كنبان في الواقع؟ نقول لك دابا طالعه مشعككه فيا الكمل، هادي ديال الدار، دايرة شوية ديال الفلتر باش ما يبانليش الحبوب والطبايع. واش كاين؟ ما انا بقولت عليك، الا جيت نوقف قدامك كنلقى الكرش ديالك، الكرش ديالك واصله حتى لهنا، الكرش ديالك واصله حتى لهنا، حتى لهنا. البوله ديالك فيها العذاب، الا بغيتي غير تبول تلقاها العذاب، تلقى العذاب مع الكرش ديالك اللي هابطة حتى لهنا. مسكينه. غنشوف هاد وجه القلوه كاين. وجه القلوه زعما كيطلع فيها بيتونو طرمته مكوزه، كيبين لينا طرمته مكوزه الفوق. سير سير، طرمتك مكوزه اكثر مني، عندي طرمه ديالو مكوزه اكثر من طرمتي، من الله طرمتو مكوزه اكثر مني. فيكم غير مكابيت، غير مكابيت، ما كاين لا هدايا لا كادويات لا حتى حاجة، تقلع فيهم غير الكبس، الكبس. وتوقف حداه تلقاه هو اصلا زامل، غير كيهضر تلقاه هو اصلا زامل، كيبغي تلقاه هو كيبغي القلوه. كاع داكشي يقول لك انا وانا وانا، قسما بالله لا مخور، لا مخور فيه الماء. المهم باش ما نبقاوش نتعاطاو نمشي في حالاتي. يلا ان شاء الله في مخكم قواويد غير مكابيت، نمشي في حالاتي. كاينين غير مكابيت الزبل والكلاب واش ما كاين خا تفو. نمشي في حالاتي فيما نتعاطى. هاد انت قحبه، وإلا كانت امك الشفيفه عفيفة اجب تقلي على دوزه. امك اكبر قواده، امك اصلا ولاتك انت بتقواديت، امك انت بقوة انت اللي زامل ما كتخدم ما والو. امك يا قواده يا كتقود يا طيبة الحمام، تحياتي العيالات اللي كيخدموا على الشمايت، يا كتدي ماينات في الطواليطات، في الطواليطات القهاوي مع احتراماتي ليها، لحقاش ما لقات الزامل بحال كيخدم عليها، يا شحال. يا كدير داكشي ديال الشعويد. وحده بجوج، لقاش اللي تربى في دار عائلة وكبر مع عائلة زوينة واعية وشبعان خير وشاف الدنيا، ما غاديش يطلع يسب. فهمتي يا ولد القحبه؟ فهمتي يا ولد القواده؟ فهمتي؟ ولا نزيد امك اللي كيقول القحبه كبر تاع القحوب. كاع اللي كيقول شي بنت انت قحبه، اكيد امو قحبه، اكيد اختو قحبه، اكيد كبر بالقحوب. كنت.